عسلامة عسلامة البنات. بصراحة اشهيت شيبس، فقطعت هذوما كيلو بطاطا، بعتلي شيحتهم بالباهي بالباهي باش نحيت منهم النشا متاعهم. حسيلو لازمهم يشيحوا بالباهي في عقلهم، يشيحوا بالقدا ما شاء الله. خرجوا لي بالباهي الخير والبركة. بعتلي باش نقليهم في نار سخونة برشا، وبسبب ذلك تجرح صبعي منا جرح كبير كبير كبير. ونشوفوا النتيجة كيفاش طلعوا الشيبس نتاع الدار. شيت شيبس بصراحة خاطر قيلت بالباهي، ترى عليا النوم باش نتفرج فيهم في فيلم مزيان على الاخر. عملت كعيبات شيبس باش نجربهم توا هيك. من بعد ما شيحتهم ملحتهم والباقي يشيحوا غادي. صراحة مازال ما شحتش. انا شوف رشة ملح روعة. باي.